السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم؟ ما عز عليكم والديكم وليداتكم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. غبرت عليكم غبرة ديال المعقول. المهم اليوم احنا رجعنا في فيديو جديد، كنتمنى يا ربي يعجبكم. اليوم ان شاء الله عرفه، الله يقبل منا ومنكم صالح الدعاء، والله يقبل اي واحد اللي في خاطرو شي حاجة يا ربي تمناها في هذا النهار هذا تحقق ليه. واليوم حنا غادي ان شاء الله نفطروا عند ماما. دابا بقات شي ساعة تقريبا هذه المغرب، كيتسناني راجلي تما، غادي نمشيو باش نفطروا عند ماما. وهانتوما معنا نشاركوا معكم الفطور ديالنا ونشاركوا معكم نهارنا، واخا بدينا حتى العشيات بديت معكم النهار. المهم نشارك معكم هذا النهار هذا ونقدر نزيد فيه حتى غدا ان شاء الله. المهم الا ما كانش سميتو نقدر نزيد فيه حتى غدا ان شاء الله. ديت البنات صوبوا شعرهم وهذا العيد وما تعرفوا راه هذا العيد ديال الخروف ولا غير يفصل العيد، خصهم يصوبوا الشعر، خصهم يتقادوا، خصهم يتصاوبوا. المهم ما علينا، ديتهم صوبوا شعرهم هو اللي عطلنا. صافي دابا حنا غاديين عند ماما، نقضي واحد الغرض هنايا وغادي نمشي باش نمشيو عند ماما ان شاء الله نفطروا. وانتم معنا نشاركوا معكم النهار ديالنا. عرفتوا البنات تموتوا عليا بالضحك، قلت لكم غنصور لكم الاجواء ديال الفطور وداكشي، والله ما صورت شي حاجة حيت الطوموبيل. المهم دخلنا للدار، دخلنا فطرنا. عرفتوا النهار كيفاش داز، تبارك الله الحرارة المفرطة. المهم ما علينا، غير فطرنا وخرجنا جينا للدار باش نجيبو قشنا وشطيطنا. غادي نجيو نعيدو هنايا كيما شفتوا انا كاينه في الدار ديالي ديال البادية اللي كنت صورت معكم واحد النهار، كنت صورت معكم واحد الفيديو. المهم جينا ندور لكم تشوفوا، راه اش نقول لكم، الروينه في العوينة. جينا جبنا ال congélateur، جبنا هانتوما جبنا ال congélateur وجبنا شي مويعنات هما حطيتهم هنايا. المهم داكشي اللي بغا يخصني، حيت انا اصلا عندي شي موعن هنا وعندي شي حاجة. شوفوا هنايا المساطر خاويين، حيدت المساطر من حيدت المواعن من المساطر. المهم ما تديوش عليا راه الهضرة، عرفتوا كيضلينا. المهم انا جبت هاد الحويجات دابا، هادشي اللي بيخصني هكا العيد وداكشي. هاد ال moustiquaire جبتو على حساب واحد الشراجم عندي ديال البيتو ديال الطواليت اعزكم الله، كاين خارجين على برا. تقطع داك ال moustiquaire اللي فيهم بغينا نعاودوه. هنا كي شفتوا هادشي جبتو داك النهار، هادو فيهم الدقيق، هذا دقيق ال force، هذا ديال القمح بالنخاله، هذا الفينو ما عرفتش تيبان ما كيبانش، هذا الفينو، وهذه السميده ديال الحلوة. المهم جبتهم هنايا باش هكا ملي خصوني هنايا. وهنا راه كاينه البيطه ديالي، وهذا اللي كيبقى هنا، وهذا الريشو اللي كيبقى هنا فاش كنطيب. هنا نتوما خصني ندور لكم، واقيلا خصني ندور بلي تندورها. هانتوما كما تشوفوا جبت الكرسي، جبت السطل ديال المقله ديال البغرير، الكوكوت. هاد الفاخر كان عندي في الدار ليها مع المجمر. جبنا ال congélateur، هي باقي ما درنا برونشيناها ما والو، تيزكا فيها حتى غدا ان شاء الله نجيو عاد نبرونشيوها. ما فيها والو، خاوية ما فيها حتى شي حاجة، جبتها من الدار ليها خاوية ما فيها والو، مغسوله ناضيه صافي. وهنا كما قلت لكم هانتوما شوفوا الكوزينة، شوفوا التروينه اللي فيها. هاد الطاجين كان بقى عندي هنا في الدار، هذا فيه الصابون تاع الماعن بقى هنايا. جينا ديك النهار انا وراجلي تا درنا هنايا، صبنا شوية صبان وقادينا شوية دقات صافي. وهادو هما الحويجات اللي جبت معايا من الدار. البوطه ديالي راه كتبقى هنا. ايوا صافي تشوفوش البيت تروينه كي صبناهم، كي صبنا هادشي حطيناه، باقي ما لمط ما درت حتى شي حاجة. خرجنا هداك الشيء يتشمش. هاد المونتاج جبتهم من الدار لهيها، بغينا نفرشوهم هنايا وهذا تا نسالي ان شاء الله عاد نضرب لهم واحد الفركه دايزها الكلام. وهانتوما شفتوا الحصير تا هما صبناهم واحد النهار، ما نعاود لكمش النهار كامل ديال التصبين صافي. هنا حطينا المخد وحطينا داكشي اللي تصبن كله ونزلناه لهنا. حتى ان شاء الله الغدا عاد نفرشوه. الشرجم كما شفتوا انا سداه حيت باقي ما درناش هذاك ال moustiquaire كنديرو عليه، عاد غادي نديرو يحل السطح. ايوا صافي، هادشي اللي كاين. نديكم الصالون، ما فرشتوش، ما فرشت الصالون كله. هي مرايتي اللي قالها هكذا. هنايا هاد البيت اللي باقي فيه داك القش وباقي فيه. خليك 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 انت. ها هو الصالون كيف ما شفتوا، الصالون ما درت فيه حتى شي حاجة سوى هاد جوج طلقان بوحدهم. غادي نفرش فيه هنا الحصيرة وغادي نلمط هاد جوج طلقان يا هكا. الا جا عندي شي حد هنايا، عرفتوا الناس هنايا في الدوار غير مساكن تيشوفوني جيت، كيجيو عندي يشوفوني ويطلعوا عليا. وهذا وجبنا الكراسة من الدار، هادو كانوا عندنا في الدار لهيه، كاينه طبلطهم هنا، غادي نجبدوها باش غادي نقضيو بها. صافي، وهذا هو الصالون كيف ما شفتوا، درت فيه جوج لقان فقط. نفرشت الحصيرة كيف قلت لكم وغادي نلمط هاد جوج لقان هذا فقط، ما باقيش غنزيد عليه حتى شي حاجة. صافي، جبنا هاد الكراسة تاع الحمام وداكشي. ايوا صافي، هاد البيت هذا فيه الدراون وفيه سميتو، ما غنمشي ليهش. ايوا صافي، هانتوما كيما شفتوا اليوم هادشي اللي درت، ونكمل معكم ان شاء الله غدا. هاد يومين قبل العيد، يومين قبل العيد تشوفوني غدا شنو ان شاء الله غادي نوجد هكا قبل العيد باش نسهل عليا نهار على نهار العيد. وهذا عرفتوا الصباح بنادم يديه بوحدو وهذا، يعني يلاه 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 خصك تنقصي عليك شحال من حاجة باش ديري. نقص عليا شحال من حاجة باش ان شاء الله نهار العيد يكون عندي شوية هذا مخفف. هادو هنا الجلاوه داهم يوسف داهم، كاينين هنايا نخليهم مجموعين. ايوا صافي، هادشي اللي كاين. هنا راه ما جبت لا ماعن لا حتى شي حاجة، نتوما كيما شفتوا ما جبت والو، خاوي سميتو باقي خاوي واحد الطنجره. ايوا صافي، هادشي اللي كاين. خليكم معايا نكمل لكم غدا ان شاء الله. وصافي، هنا كما كتشوفوا يلا حنا سالينا تقريبا شي لوحده وشي حاجة هادي، حنا عاد غادي ننزلوا بحالتنا للدار. صافي، وهذا لا غد ليه اللي هو ليلة العيد، قلت نصاوب واحد الغريبة، كاين شوية تاع الحلوة وهذا، وقلت نصاوب شوية تاع الغريبة. صوبت لي خالتي واحد شوية تاع الفقاس وعندي شوية تاع الحلوة، قلت ندير واحد الغريبة حتى هي هكا تجي زوينة بالجنجلان واللوز، كتجي رائعة. الى بغيتوني نشاركها معكم كتبوا لي في les commentaires باش زعما نديرها، نعاودها ونديرها كوصفه ونحطها لكم كاملة. هنا راه درت الزبده، ذوبت الزبدة ودرت الزيت والسكر، طحنت هذاك اللوز. انا تقريبا عندي واحد 10 درهم ديال اللوز، وعندي واحد الكاس كبير ديال الزنجلان محمر حتى هو. صافي، كنخلط هاد المقادير هكا، تذوب ليا ديك سنيده مع الزيت والزبده، شوية ديال الملحه. صافي، كنخلط مزيان حتى تذوب ليا ديك الزبدة وكنضيف الدقيق. الدقيق تقريبا كيهز لي هنايا واحد الكيلو ديال الدقيق، وكدير 3 ديال الخمارات محمرين. صافي، ولا بغيتو تزيدوا واحد شوية تاع القرفه زيدوها، sinon كيبقى لكم غير هذاك المذاق ديال اللوز والجنجلان، كتجي رائعة الغريبة، جربوها راه غزاله. صافي، كنجمع، حيدت ال fouet وكنجمع بيديا كنكورهم، كديروهم لي كيما بغيتو. هادو راه كبارين شوية، انا كتعجبني شوية ديال البهلات شوية تكون كبيرة. صافي، هنا كورتها درتها في الطاوات وكنردها، كنسخن الفران مزيان عاد كنقص عليها وكنديرها كتحمر من الفوق وكتشقق، كتكون العافية فوق منها حتى تتشقق. راكم عارفين الطياب ديال البهله، حتى كتشقق وكنزلها تحمر، وها كي تتجي راه كتجي رائعه. ورجعت لكم البنات. يلاه دابا جبنا الرحيل ديالنا، والله دا الرحيل. المهم داكشي اللي خصنا وسميتو كلشي جمعناه وجبناه معنا. دابا عاد غادي ندي البنات يشوفوا الخروف حيت ما شافوش فاش جابوا باباهم، شافوه غير في الطوموبيل في ال coffre معقود ناعس، ما شافوه لا واقف لا والو. هذا نديهم عند السيدة اللي حاطين عندها الخروف، مع ما كناش هنا في الدار ما حطيناهش هنايا، ديتو عند السيدة تما حاطاه مع خروفها، نديهم حتى يشوفوه، ومن بعد عاد نجي نستف هذا الشيء وغادي نكمل معكم شنو غادي ندير في هذا الليل ديال العيد. وعواشركم مبروكه، تدخل عليكم بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو يا ربي. وبقاو معايا. هنا كما كتشوفوا هذا هو الرحيل ديالنا، داكشي اللي جمعنا كلشي جبناه هنايا في السيكان وفي سميتو هيدا. ايوا هادشي اللي كاين. شريت هاد الطبيله هادي وصافي. هنا مشينا عند السيدة انا والبنات، ديتهم باش يشوفوا. هنا راه الظلام، راه مازال تقريبا حتى فات المغرب عاد جينا. ديتهم يشوفوا الحولي، ها هو هذا الحولي ديالنا. وكنتمنى يا ربي يدخل عليكم هاد العيد هذا بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو يا ربي. الحولي ديال السيدة الاخر راه كاين اللي هي لداخل، كان تيجي حداه. صافي هنايا شافوه البنات، تيخرج لعندهم، ما حلينا الباب تيخرج حتى لعندهم. صافي شافوه البنات صافي ورجعنا في حالتنا للدار. وغتشوفيني شنو درت ثاني باش نكمل ثاني هاد الليلة. غادي ندير واحد شوية تاع الربل، انا غير كيجيب الغليه في هاد الليلة وكنخليه حتى الصباح حتى نكمل ليه، عاد كنكمل ليه الطياب. هو هذا انا كنقيه، درت هنا نص كيلو ديال الهربل نقيته ودرت عليه الماء مليحة وشوية الزيت حتى جاب الغليه وطفيت عليه. غدا ان شاء الله الصباح هو باش غادي نصبح ان شاء الله الصباح نكملو معكم في الفيديو الجاي. كنتمنى يعجبكم الفيديو، الى عجبكم الفيديو خليو لي واحد like وخليو لي commentaire زوين بحالكم. وهادشي اللي كندير في سميتو، قلت زعما ندير اليوم البطبوط الساعة، قلت حتى لغدا الصباح ان شاء الله. انا نعطيكم واحد الطريقة دغيا تيطيب فيها البطبوط ما كيتعطلش. صافي هنا راه رديت هذا الهربل، وحتى الصباح ان شاء الله ونكمل معكم. عيدكم مبارك، بسلام عليكم.